سلام حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. كي راكم مع رمضان خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا مفوتين غاية انتم والاهل تاعكم. اليوم جيتكم تاني بوصفات سهلة خواتاتي، روتين خفيف ظريف. شاركت معكم كاع في اليوم تاعي شادرت. هنايا كان الزوج خرج اشرا، كان خاصنا اللبن، كان خاصني طوماطيش تاع الحبة كيما شفتوا. هذاك ال gaufrette شراهولي ليا انا ناكله في السحور، يعجبني بزاف خواتاتي، جاي بنين، نبغي ناكله هكا في السحور. جاب هذه الشامية وهذيك البقلاوه التركية، هذه هي. وانا رحت مباشرة نرمي في الفطور. شوفوا هنايا انا دائما قلت لكم راني نرمي فطوري بكري باش هكا العشية تبقى لي libre ونعرف روحي شنو ندير، راني منظمة وقتي كيما هكا. الصباح كي نوض نخمل هكا تخمير خفيف، خاطر كلشي راه نقي عندنا، اعزكم الله، ونفوت مباشرة نرمي فطور تاعي. اول حاجة درتها رحت رميت الحريره خواتاتي، الحريره راني مشاركتها معكم في الفيديوهات السابقة كي رميتها، ما بغيتش نعاود هكا باش الفيديو ما يجينيش طويل. ورحت شمخت هذيك التشيشه خواتاتي، خليتها غسلتها مليح وخليتها هكا في الماء، هكا تنتفخ لي في الماء. وبعد ما طابت لي هذيك الحريره رحت طحنتها، وفي نفس الوقت كما وريت لكم كنت رميت الزيتون. اليوم بغيت ندير طاجين الجبن بالزيتون خواتاتي، كنت رميت الزيتون وطحنت هذيك الحريره، درت لها صوالح تاني كنت موجده هذيك الفرينة، درت لها les épices وكاع الكروية، فلفله حمراء والتوابل تاع الحريره. ايا ورميت لها تاني ديك التشيشه، جات ولا اروع خواتاتي، خليتها تطبخ وحتى طيب لي التشيشه. وتاني عاود الزوج خرج، راكم عارفين كي يكونوا قاعدين يولوا غير يتشهاو. ايا راح لل marché لقى هذا الحوت خواتاتي، normalement هذا ال merlan اشرا منه كيلو كيما راكم تشوفوا، واشرا العنب واشرا البنان. هادو هما خواتاتي، نقيته مليح وغسلته وخليت له غير زوج حبات قده، انا ما ناكلش الحوت، خليت له غير قده باش يفطر به، ونص دستيه في ال congélateur، كنت غدوه من داك نديره. هذه هي خواتاتي، كانت كاينه الماكلة بزاف ما بغيتش نكثر وخفت الماكلة تقعد لي، على هذيك درت لها غير قده خواتاتي. قلت نهار اللي ندير كمية تاع الحوت بزاف نقص الماكلة ما نكثرش. هيا وهنايا جيت باش ندير طاجين الجبن كيما شفتوا الزيتون كنت رميته، كنت شاركت معكم الوصفة تاعو في الفيديوهات السابقة، ما بغيتش هكا باش الفيديو ما يجيكمش طويل. درت هنايا قد زوج حبات تاع بصل، كان عندي بصل شوية صغير، نتوما الا كان عندكم بصل كبير ديروا حبه. قليتها مليح مع الزيت حتى دبالت لي وتحسوه تكراميليزا. من بعد زدت عليها كمية تاع la viande hachée، انا اليوم طاجين الجبن بغيت نديرها بال viande hachée. شوفوا بال viande hachée يجي بنين على ال poulet haché بالنسبة ليا، وكل وحده والذوق تاعها. درت لها غير ملح وفلفل كحل وخليته طابلي. بعد ما طابلي خليته برد خواتاتي. انا غادي ندير plat غير صغير، انا الكمية اللي تبغوها نتوما على حسب الافراد العائلة، راكم فاهمين خواتاتي. انايا غير انا والزوج درت plat غير صغير. درت هنايا ديروا شوية قزبر، عفوا شوية معدنوس مقطع، هنا درت زوج حبات تاع البيض، ديروا شوية كريمة سائله ولا la crème fraîche اللي تكون عندكم هكا باش الخليط تاعكم يولي لكم liquide. شوفوا انايا هنايا ال viande hachée الكمية تاعي كانت قليله، درت زوج حبات بيض. نتوما الا كنتو دايرين كمية تاع عائلة كبيرة تما زوج حبات بيض ما غاديش يقدوكم تزيدوا كمية تاع البيض. هذه هي. هنا قطعت زوج مثلثات تاع الفرماج، راكم عارفين طاجين الجبن يبغي الفرماج، هو اصلا سموه طاجين الجبن، كل ما كثرتوا الفرماج كل ما يجيكم بنين. درت قلت لكم هذيك الكمية تاع الفرماج، شوية ملح غير كمية قليله خاطر الفرماج مالح، وشوية تاع فلفل كحل. هذا ما كان. وثاني viande hachée انا قالينه بالملح باش هكا الطبق تاعكم ما يجيكمش مالح. خلطوهم بهذا الشكل، تحسوا الخليط تاعكم سائل، شوفوا تحسوه liquide ماشي ناشف، باش هكا يجيكم خفيف وبنين. شوفوا القوام تاعو، هذا هو القوام تاعو. نتوما الا كانت عندكم كمية كبيرة تروح لكم حتى 4 حبات بيض. هذه هي. ونجيب ال plat تاعي كنت دايرت له papier cuisson باش هكا نرفده ونقطعه à l'aise. شوفوا ال plat تاعي انا غير صغير، قلت لكم على حسب افراد العائلة تاعي، ما بغيتش نكثر بزاف ويقعد لي خواتاتي، مانيش نبغي نكثر الماكلة وبعد تقعد لي باطل في الفريجيدير. وشفتوا مهما تحموا الماكلة تاع البارح وما تكملش، ماشي كيما ديروا حاجة جديدة. هذه هي. درته وراني مسخنه الفرن خواتاتي، درته يطيب لي. شوفوا قد ما ينشف لكم هذاك البيض، توشوه تلقاوه نشف لكم، ماشي شرط يحمر لكم ولا. تلقاوه نشف لكم، طفوا عليه وتجبدوه. هذه هي باش نروحو نديرو الطبقة الفوقانيه هذيك اللي تجينا حمراء ولا اروع. شوفوا هنايا انا من ال plat تاعي صغير درت غير حبه تاع بيض، درت زوج حبات تاع مثلثات تاع فرماج. تبغوا ديروا هذاك واحد شيف هذاك اللي يجي carré، هذاك تاني شباب. درت ملح فلفل الكحل ونزيد شوية تاع كريمة سائلة ونخلطهم كاع بال mixeur. خواتاتي هذه هي. هنا تحسوا الخليط تاعكم liquide، تحبسوا تحسوا الخليط تاعكم متجانس. دوك نوريكم القوام تاعو. خليتها على جهة، وهذيك هذاك الطاجين الجبن تاعنا viande hachée كاع راهي طيب لي. قلت هكا كي طيب لي نجبده مباشرة، تكون هذه الخليط تاعي هذا واجد، نروح نديره فوقه ونرجع لل four. هذه هي خواتاتي، راني يد من ويد من. قلت لكم انا كيما المراقب كاع نطيبهم الصباح، نقص على روحي، بصح كيما هادو الصوالح تاع الكوشة هكا اللي يكونوا خفاف ظراف نخليهم حتى الحشيه نوض نكملهم. وتاني العجين خواتاتي خليه حتى الحشيه باش هكا ناكلوها حامية. هنا جيت نعجن غير شوية تاع خبز، ماشي بزاف، عجنت غير زوج خبزات الصراحة، ما رانيش نتكل بزاف، كلينا غير خبزه وخلينا خبزه. درت شوية، درت كمية تاع الفرينة على حسب افراد العائلة، مغرف خميره، مغرف سكر، نص مغرف تاع الملح، وشوية تاع السانوج. انا نموت على السانوج في الخبز. اذا كانت عندكم تاني حبه الحلاوة فاني تجي شابه في الخبز. هذه هي خواتاتي. وبديت نضيف الماء يكون دافي حتى ولات لي عجينه هكا تتلصق في اليد. ما عجنتها ما والو، غطيتها وخليتها تضاعف لي الحجم تاعها هكا، نديغازيها 3 fois ولا، ومن بعد باش عادا خواتاتي نبيزها ونطلعها. هذه هي هذه الطريقة تاع الخبز. انايا كاع ما تشدنيش بالخوف من العجنو، ما يتعبني ما والو، نخسر له الخمور شعال من خطره يجيني فش خواتاتي، يجي ولا اروع. خليتها في على جهة يضاعف الحجم تاعه. وكانت هذيك الطاجين جبن تاعي كان طاب ونشف كيما شفتوا، وريت لكم بلي نشف. رحت جبت هذاك الخليط تاع البيض والفرماج و la crème fraîche درته فوقه، هذا يعطينا طبقه حمراء وتجي بنينه. هذه الطبقة خواتاتي فيها غير صوالح البنان، la crème fraîche بنينه والفرماج بنين والبيض تاني. هذه هي. وهنا المرحلة هذه تبغوا تستغناو عليها ما ديروهاش، تبغوا تخلطوا هذاك ال fromage râpé تاعكم مع هذيك الخليط تاع البيض وكاع، يبقى لكم الاختيار. انايا ضفتها بهذا، ضفت هكا شوية fromage râpé من الفوق ودرتها، عاود رجعتها لل four، تشعلوا له غير من الفوق، شعلوا له من الفوق وخلوه يحمر لكم، ومن بعد خرجوه. هذه هي. شوفوا هنايا la viande hachée اللي بقات لي كمية من هذاك طاجين الجبن خواتاتي، درت نصه وخليت نصه باش نديره بوراك. كان عندي في ال congélateur وما بغيتش نجبد، قلت نديرو صاي. زدت معاه غير حبه بطاطا صغيرة خواتاتي ماشي كبيرة بزاف اللي كنت غليتها مرستها معاه. زدت كمية تاع ال fromage râpé وكمية تاع الفرماج مثلثات. شوفوا جا بزاف بنين، تحسبوا كاع ما فيش البطاطا، جا بزاف بنين. الويته كما راكم تشوفوا وصاي. هنا كنت presque مكملة تقريبا كاع صوالحي، كان باقي لي غير الخبز نطيبه. كان هذاك الطاجين جبن تاعي صاي تاني تقريبا طاب. هذه هي. والكثره كي تكونوا منقصين صوالحكم على البكري، تما تريحوا، تعرفوا روحكم شنو راكم ديروا، ما يتخلطش عليكم كل شيء. تما الصباح راه عندنا هذاك الصباح نقصوا فيه الصوالح، surtout الحريره خواتاتي، surtout من تكون عندكم حريره من الاحسن ديروها الصباح، خاطر درتوها حشيه غادي تشد لكم الوقت. هذه هي. قلعت هذاك البوراك نصه دسيته في ال congélateur ونصه قليته انا غير 3 حبات، انا ناكل غير حبه وتزوج ندير له زوج خاطر الزيت كاع يقهمني. هذه هي خواتاتي. من بعد وليت لهداك الخبز تاعي كان ضاعف الحجم تاعو، هكا خبطته شوية كيما راكم تشوفوا، كيما من نديرو سفنج بهذا الشكل. شوفوا انا عندي كمية غير صغيرة خواتاتي، قلت لكم ماناش ناكلوه بزاف، على هذيك مانيش نكثر، نقول يقعد لي باطل، هيا مانيش نكثر. هذه هي. تاني خسرت لها الخمور وخليته، وعاود تاني ضاعف الحجم تاعو، وعاود فاني خسرت لها الخمور خواتاتي. ومن بعدها رمته في السميد كيما راكم تشوفوه، وخبزته في السميد. جاوني زوج خبزات خواتاتي ما شاء الله، جا خفيف وهشيش ولا اروع. وهنا في نفس الوقت كانت هذيك كان هذاك الطاجين جبن تاعي حمار لي، تبغوا تخلوه يحمر لكم اكثر خلوه، يبقى لكم اختيار. هنا شوف قلعته. شوفوا كي ديروا papier cuisson تقلعوه مباشرة خواتاتي ما يغبنكمش. وهنا قاعدة نخمم كي ندير نقطعه، ما كانت بحرت لي نقطعه مربعات ولا مثلثات. هيا finalement قطعتها هكا مثلثات جاو شابين الشكل تاعهم الصراحة. دوك تشوفوه كي جا، même كي حطيته في l'assiette جا شباب. هذه هي خواتاتي. هذاك الزيتون تاني كان طابلي، جبت هذاك الدجاج تاعه حمرته في المقله. وكان فطوري واجد خواتاتي. انا دائما نوجد فطوري على بكري، يقدني الوقت نوجد طابلتي تاني، تبقى لي غير هكا نحمي ونحط وصاي. دائما كي يبقى 10 دقائق للاذان نكون طابلتي واجدة، نكون متوضيه، لابسه طقم الصلاة تاعي باش نصلي. هذه هي خواتاتي. دائما انا هذه الطريقة راهي تخرج عليا ومانيش هكا نقعد في la pression بزاف، تما نكون موجده كل شيء. وثاني خواتاتي راني كي نطيب حاجة نروح نغسل الماعين تاعها، ما نخليهمش يتراكموا عليا. تما انا كي راني نفطر نكون كاع الماعين غسلتهم خواتاتي، surtout كيكوتات والطواجين وكاع هذوك يشدوا الوقت في الغسيل. هيا نكون غاسله كلشي، يبقاو لي غير les assiettes اللي كلينا فيهم، ويبقى لي الكيسان. هذا ما كان خواتاتي بالخف نغسلهم ونكون كملت وريحت. هذا هو ال programme اللي راني نتمشى به وراه مساعدني صراحة. شوفوا لي هذاك الخبز بعد ما طاب جا منتفخ، جا ولا اروع، جا خفيف ريشه. دوك نقسمها معاكم ونوريه لكم. هنايا راه سخون، خليته حتى برد لي ونقسمها معاكم. هنا ما كانش باقي بزاف الاذان خواتاتي. ايا بديت نوجد في la table تاعي. درت هنا الحريره تحمالي كما راكم تشوفوا. شوفوا كي جات ولا اروع، بزاف بنينه. راكم تشوفوا فيها المنظر تاعها راهي شهي. هذه هي. انا ما نبغيش الحريره تكون خفيفة بزاف خواتاتي، نبغيها بهذا القوام. من بكري نكره الحريره تكون خفيفة، كي الحريره كي الشوربة في زوج نبغيهم متقال. هذه هي. رحت تاني نقلي هذاك الحوت باش هكا ياكله حامي ما ياكلهش بارد. كنت déjà قليت البوراك ومن موراه قليت الحوت. هذه هي خواتاتي. الحوت قلت لكم قليت له غير زوج، هذا ما كان، ما بغيتش نكثر بزاف خفتو لا يقعد لي. هذاك الزيتون تاعي شوفوا خواتاتي كي جا ولا اروع، بزاف بنين. وهذاك الدجاج تاعه كنت قلعته قلت لكم حمرته. هذه هي. شوفوا هذاك انا الزوج يبغي الزيتون، يبغي فيه البطاطا، على ديك قليت له شوية هكا بطاطا دوار دوار، درتها هكا من تحت باش ما تبانش. راكم عارفين هو تما خفت لا ما نديرلهش البطاطا ولا وما يعجبوش الحال، قلت لا ندير له البطاطا كيما يبغي هو. هو من عشاق البطاطا مع الزيتون، يبغيها بزاف خواتاتي. هيا قلت نديرها له هكا من تحت باش ما تخسرليش الطبق تاعي، المنظر تاعو يقعد شباب. هذه هي. شوفوا لي كي جا ولا اروع، بزاف بنين. ونتكل خواتاتي صراحة، نتكل جا خفيف، جا ولا اروع، ونتكل علامة خواتاتي. ان شاء الله يكون عجبكم. وجربوه، جربوه بهذه الطريقة، على بالي بلي نال اعجابكم. وما تكثروش بزاف، ديروا كمية قليله باش هكا الماكلة تاعكم ما تقعدش خواتاتي. شوفوا لي هذاك الخبز كي جا هشيش. وهذه هي الطاولة تاعي خواتاتي، خفيفة ظريفة، وصفات اقتصادية ماشي مكلفة. قليت له تاني ذاك الحوت كما راكم تشوفوا، حريرتي تاني، قليت لنا البوراك، حطيت اللبن التمر، وكان هذا هو افطورنا. شوفوا السلطة راني ندير غير شوية وراهي تقعد، راني نديرها غير هكا حاجة simple وراهي تقعد تاني، ما راهيش تنتكل، راني غير انا ناكلها، الزوج ما راهش ياكلها صراحة. هيا خطرات راني نديرها، خطرات ما رانيش نديرها، مرات نديرها مرات نقول علاه نديرها نقيسها باطل. هذه هي حبيباتي. ايا وكان هذا هو la vidéo تاعنا، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. والسهرة تاني كنت حطيت هذيك الشامية اللي جابها وهذاك البقلاوة التركية، كان هو يصلي وانا رحت طيبت ثلاثة خواتاتي. بعد ما كمل الصلاة حطيت وشربنا هذاك لاتاي الله الله، وجمعنا شوية، والحمد لله على نعمة الله، اللهم أديمها نعمة واحفظها من الزوال. اتهلاوني في رواحكم خواتاتي، واللي دخلت جديدة عندي القناة نقولها ديري abonner وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، وخلوا لي les j'aime خواتاتي باش الفيديو ياخذ حقه في المشاهدة، وخلوا لي commentaire الى عجبكم la vidéo تاع اليوم، ومع السلامة.